صباح الخير، وياكم مطعم من تاكله بوجهك تروح للنجف. هنا جاي نعزل البيض للزبون، هنا قشرناه طبعا حتى نحضر له المخلمه اللي ما تفيد وياها غسيل المعدة. هنا اجى اتصال، الو حبيبي كم نفر رايد؟ 2. تمام حبيبي، هذا صاحبك يحكي وياك. الو ها استاذ راح اكملهن. هنا أنا جاي نقشر البيض بالطاوه. هنا أنا راح تكون اكو مفاجأة طبعا الأكل طيب. هنا أنا جاي خابر الأخ هنا لمسة يد، ما رجعنا للفار. طبعا شيء أكيد هنا المخلمة بطعم الإباط اللي يرجع عمرك شباب. هنا أنا جاي نقلب بالبيض، طبعا تاكل صاحبك اللي يحب المخلمة وياكلها. هنا أنا جبنا عصير ما أدري شنو درناه على البيض. هنا أنا راح ندير البهارات ما أدري الملح ما أدري بيها طعم. على العموم هنا راح تكمل الطبق مالتنا حتى نديره له بأرقى صينية. هنا قشرنا الطماطة، طبعا وزارة الصحة مطيت كتاب شكر وتقدير. هنا درنا له وقلنا له بالعافية، ورا ما تاكل الله يرحمك. تابع.